كمل معاهم. ربي يعاونكم ان شاء الله. لا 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 نعم، أول فوق عندنا la matière première هذه اللي كانوا يتعلموا برا، اللي كانوا يتعلموا بها. تسمى اللي يهدموها. اللي يهدموها ولا نشري لهم نوريها لكم شوفوا la matière première اللي جاها وكاع. هما خدموا c'est l'application تطبيق. قالوا خويا طبقوا بديتوا حيدوا. هذا ثاني صح، هذا تاع la soudure خدموا، تاع la soudure خدموا الباب وتاع البناء خدموا. شوف داخل راه فيلي، شوف الداخل راه فيلي هذا مازال. هذا دار هكا هذا حلالي حلالي كل باب شوفوا الدخلاني راه لا جماعة ما تسموش واش باش كي بنت كي بوجي. شوفها انا ندير كيسيون تاع لاباس. جاو ضيافنا، جبنا ضياف على اللجنة الولائيه مراقبة نديرو. لاباس ياك الاختصاص تاعك الشيخ تبارك الله لما كان اختصاص تركيب الاسلاك الكهربائية. الفوج اللي كمل هذا راه عاد كمل الفوج. واش كان يتعلموا في الاخر؟ قلنا وشنو هما les composants باش على الاقل اعضاء اللجنة يعرفوا. يتعلموا les stagiaires كاع التقنيات تاعهم في مختلف المراحل تاع جميع الاناره. شو الاختصاص؟ كهرباء معماري. كذلك كاين هادو اللي باش يديروا les exercices les fils باش وخص matière ديال la matière première la matière الوسائل التعليمية كلشي كاين. بحال لو يجيبوا les équipements اللي باقيين داخل parce que هو يخرج غير بالطبع. هو افتح لهم معليش يا شيخ، افتح لهم يشوفوا هم هنا باش يشوفوا. هذا الشيء اللي تشوفوا فيه هذا غير تعقيد بصح les composants صغار. كاع prise de terre tout est un exercice هذا. شوفوا واش عندنا les exercices le contenu تاع les composants اللي تابعين l'équipement. اللي يخدموا بهم ces exercices. الاولاد يتعلموا، يعطيهم الاستاذ نتاعهم un exercice ويديروه sur réel، يديروا les essais ومن بعد يديمونتيو les appareillages، نعاود نرجعو بلاصتهم et ainsi de suite، voilà. هذا هو. هنا ورانا نحوس على المرافقه. ها المرافقه، كي تشوف هنا surtout في كيما تكلموا على l'électricité bâtiment ولا. ها لك un exercice. هنا. هاو لك un exercice، هنا برا un exercice. هذا c'est des ils ont été jugés à ne pas démonter. خلينا spécimen de chaque exercice باش قال بلي تعلموا هذا. ولا واحد خرج. même ال matériel. كاين وحده، كاين وحده. même ال matériel اللي تشوفوا هنا، هذا الحمد لله. تبين باللي ان المؤسسة تعتني بالجانب التعليم والتكوين. اذا هذا لا، الحمد لله من الجانب يفسر باللي ان المتكون يخرج منا qualifié. لا لا، رحمة ربي. très qualifié. غير اللي ما بغاش يقرا، mais الكفاءة نتاعهم نقول لك كاع les équipements، tous les composants de l'équipement ils sont utilisés. حنا في اخر كي يتخرجوا نعاود نقيوهم، ننظفوا الاخر ونعاود نكلاسيوه، نخليو quelques spécimens d'exercice، des petits souvenirs هكذا فيهم مثلا. يعني هذه الوسيلة هذه نعاود نستعملوها في مستقبلا، voilà، على حسب التخصصات. نحافظوا على هو كاين des maquettes من برا. شوف التخصص.